المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أردان تناهي واهي بؤى ربي قد سبحانه وتعالى صداته لأن أرغن الراهي دبنا يجار صدا ربي قباتشون بنتو واهن داتيه نمني جرو غاري جراچو برباد تكاهو جنة أرغچو برباد جالل ربي قد سبحانه وتعالى أرغچو برباد غربيچي واهن داهو درا إسا صداتو تو الرجراتا يجار هندما خيناهو صدا ربي قباتشو تنو رجر أردان تنامي بؤى صدا ربيتين أرقمت الراهي دبنا إسي خيسا بيكمسا نمني بيكمسا أرقچو بربادي برچو بربادي مال قچو تسجراتا واهن داهو درا ربي قد سبحانه وتعالى صداتو تسرير إساتو مال جري ربين كينا قرآن ساكي ست واتقوا الله ويعلمكم الله ربي كيسن صدات ربين كيسن اسم برسيسا نصدات اسم برسيسا جد إسا لقوم سنو رجراته جالا يو صدا إسا قباني إيمان قباني قلبين تينا قد دابته صدا إسا قباني جن بيقوم سنو فخين ربين كينا سبحانه وتعالى. أما اللي ومن أراد الرزق فليتق الله نمني رزقي اللي بربادي كسبي حلال اللي بربادي ربي إساها صداتو وان دلقو خيست هوري حرام ولده في الآفين تتافتين أكو مسن هنا فهين غرانا غرس فيكي ولتقابو رافينا فهين بكسين رادفتو خيم بين ما ناقلو واهن داهو در ربي إساها صداتو صدا ربي إساها قباتو دلقو خيست حلالي في حرام الراهي هافقاتو ربي إساها وان ربي نساء سبحانه وتعالى اتأجج هذا لك وان ان الراسير الراسير مجتشار ربي مال جلا ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. نما ربي إساس داتين ربيني فلاتك لا إساء في بنا ويرزقه من حيث لا يحتسب. أما اللي قرأنه هيادا النين رزقي ستبنا يجعل بؤى قد الأمتيري كالكني قويا باني ولقد في إني ولد إفاني ونجنو ربي خيرنا يوصدا نجني ربي كينا أفنو قبيجرا نور الزقي نو خني چنكي كيسا نباسي كرا نتيانا نبكا نتيانا نور الزقو داف نفخنو داف تتافتشو قفة نور جرات صدا ربي قباتشو والإنجيشان. أما اللي نمني لافن دبي دا بربادي لافن دما بربادي وانت تكسات جمي لافن سني بربادي قرب راوهم فيقن ربي سا حاسداتو ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. ربي خينة جري سبحانه وتعالى جيتش إسا جيتش الفاتا جيتش كبجما جيتش حكاتي ومن يتق الله نما ربي إسا سداته يجعل له إساف تاسسامي تكاهو إساف قده دم سمودة سن إساف لا في سايتشان يجعل له من أمره يسرا دم ست جباتي ست جمسن يسري إساف قده تكاهو لا في النسافي قده يجعل. أما اللي ومن أراد التوفيق نمني هفلتي بربادي تكاهو وان دلقو كيستي في تبه برباده حقا في جلنا الدبافتشو كرا حقاتي في كرا جلنا الدبافتشو برباده مال تسرعي إيقما ربي قد سبحانه وتعالى صداتو تسر جراتيجا. ربي قرآن ساخي سمال جن أما اللي يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا يا وروت أمنتني هو يقوي ست أمنتني ربي خيسانيت أمنتني إسا صداتني ربي نسنيف تاسسا إسنيف فباس حقا في جلنا اللي أكد اسم بابا نسنيف قرأجري. أما اللي نمني دليوان سرى هرجاتو دليوان ربي نسافة عرى رمو برباده مال قدشو تسريرات
ربي سابدا سبحانه وتعالى صداتو إسر رجراته يجانا مال جره ويكفر عنكم سيئاتكم يقول صداتني جت ربين كيسن سبحانه وتعالى مال سنيف قرأ دلي وانتي سنين اللي سنيف أرارمي سنين راهي هرجع سجن أما اللي ومن أراد النجاة في الآخرة أما اللي قند آخرات اللي نجابه بلسبه نمني برباده فليتق الله ربي ساها صداتو أرنمان تنا صدا ربي هاقا باتو يجارة قويا بروف لربي خيار عبادشو راف ديما قند تكيو سيناني تكيو ديماني تكيو قهاني لكني ديبين انجر ديمو في جرئه بكسانيتي قرماتنا يقتو في حسابا في ميزانا في سراتا إردار بوراف سنجابه ورافي مالتو نبرباچي سيدي أدانتنا وف مدالو تسر جرات كساني في سقوب بيسو كساني في سبرباچي سمالي دا تقوى ربيتي صدا ربي ساقفة ججال ثم ننجي الذين اتقوا وكم ربين كينا سبحانه وتعالى إسان بليس إسان بافنا إسان ننو صدا تنسان نجا إسان بافنا جج ربين كينا سبحانه وتعالى ومن أراد الجنة أما اللي وروني جنة بربادا فليتق الله نمني جنة ربي سالي بربادي جنة ساتي خيسا جيسو مالي لا صدا ربي تيجي ربين مال جل القرآن ساكسات تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا إسين جنن سني ببروتك إن دالتي سودا في جن سني تبا والمنا سينير سني إنه بالما سينمتي سين سني ور ربي صداتنا من كان تقيا ور صدا ربي قبل ور ربي مسكن بامتثال أوامره ور ربي نساني سانا ججي إيجي چوران وان النسان سير الرأي سير مودان نساني أجج ميچان أما اللي نمني جالل ربي بربادو جالل لي ربي انتو بربادو فليتق الله ربي ساها صداتو ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون ربي كينا سبحانه وتعالى مال جدا أواج جدا دقها أواج قبروتن إساتي في جي جالل ليوان إساتي في صدا وهي هنجرو ويابرو أكما سن ناسو ويلي إسان هنجرتو إسان نوان حقان آمنني ربي إساني قبتني ربي إساني صداتني تأنيف صداويتي في قد ويلي تكاهو يادو وماتو إساني الرنجراتو وانت بيخو كم نقدام مالي لا ربين كينا سبحانه وتعالى وانت إني وروتا أرمدوراتي في خبوداتي في خندورا كبوداتي في كدوراتي في اللي آمه وصيته للأولين والآخرين اسم مالي لا صدا إساق وفججارة خناف صدا ربي كينا قباجتو نور رجراتا جارة وانتون نور أرمدورا اللي وليد آماتوري أنبيون اللي نبيون اللي ربين كينا اللي سندورا نور آماتوري ربي خيني سقفها صدان نودا جتشارا وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ونحمل هم هذه الجاليات بآيات الكتاب البينات بها كم أبصروا سبل النجاة فضجوا بالشهادة ناطقين